أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. يا أيها النبي والكوكب الضري، يا أيها النبي والكوكب الضري، انت إمام الحاضرة سلطانها الغيبي، انت إمام الحاضرة سلطانها الغيبي. يا أيها النبي السلام عليك